جبال الأقصى وقبة الصخرة تبكي من الحصى، تقول يا رب يا ويب الحياة، بعونك اللهم اكتب لنا النصر. وشجرة الزيتون في غصنه الحنون يبكي على شهداء أرضنا الحرة. يا لوعة النفس عليك يا قدسي، وأنت في البلوى والعيشة المرة. هيا اهتفوا يا إخوتي، استيقظي يا أمتي، النور في أيدينا وربنا يحمينا، قرآننا يهدينا في ساحة الإيمان. هيا ارفعوا القرآن وحطموا الأوثان وحرروا الإنسان من قبضة الطغيان. هيا اهتفوا يا إخوتي، استيقظي يا أمتي، هيا أعيدي بسمتي كسابق الأزمان، كسابق الأزمان.